ضيفنا لنهار اليوم من الجزائر العاصمة اللي قدم فن راقي جدا، هو الاستعمال الأحجار، ويحضر معنا السيد عترون. فريد، صباح الخير عليك من خلال برنامجنا نسمة الصباح، ونشكرك على تلبية الدعوة. صباح الخير عليكم، صباح الخير على المشاهدين. إذن فريد عترون هو فنان في تركيب الأحجار. ربما كلمة في برنامج نسمة الصباح، شكون هو فريد عترون؟ فريد عترون يسمونني أثعث من ولاية بجاية وزايد في سيدي عيش. جميل جدا. أيوة. وراك هنا في الجزائر العاصمة، وين عندك معرض ولا ورشة اللي تقدم فيها مختلف اللوحات. أيوة. حقيقة أنا كي كملت القراية تاعي يعني كي كنت صغير في بجاية، كي جيت العاصمة ومن بعد كبرت في العاصمة وبقيت في العاصمة وتزوجت في العاصمة وساكن في النواحي تاع العاصمة. وكي ديت لاروتات تاعي بديت نخدم في لاباسيون هذه اللي هي ليغالي، يعني أحجار تاع البحر، أحجار تاع البحر، وثاني الحطبة تو سكي بوا فلوتي وسي ثاني. هاي كيفاه يعني حقيقة ما درتش يعني دي بوزار ولا يعني كما نقولوا أنه الفنان فريد عترون اللي جانا من بجاية وهو مقيم هنا بالجزائر العاصمة، اللي قدم لوحات فنية إبداعية بالأحجار. ونقولوا أنه كل شيء يقدمه الفنان لديه رسائل سامية ورسائل هادفة من خلال اللوحات اللي قدمها لنا فريد عترون. فيها كل لوحة تحكي قصة، وكل لوحة عندها كذلك هدف أسمى. ربما رحلتك بين الأحجار البحار ولوحتك كذلك، رحلتك كذلك بين لوحات فنية. أنت فنان عصامي، كيفاش كانت يعني بدايات فريد عترون؟ حقيقة أنا كي بديت المشوار بديته، كنت نشوف وين الورشة وين كانت تخدم بنتي. بعض الناس يجيو لتما ويطلبوا دي بوستر ويطلبوا بعض الاخر. كي شفت لي بوستر يعني راهم يطلبوا فيهم، جاتني شويه حبسه هنايا، خاطر كنت نسمع فيهم واحد يقولوا دير لي هذاك اوتوبيس هذاك تاع لندن، والاخر يقولوا دير لي التليفون هذاك، والاخر حويجات تاع مختلف يعني الاشكال يعني مش داخلين في التقاليد تاعنا، ومش داخلين في الاخر. من تما درت لي ريشيرش انايا على لو باتريمون تاعنا. جي في دي ريشيرش كونسيرنون لو باتريمون تاعنا والتقاليد تاعنا. من هذاك النهار بديت سواء ندير لي فوتو تاوعي انا، كيما منصورة، كيما قلعة بني حماد، كيما لو بونت كونستانتين، كيما لابورت سرازين في بجاية، كيما المهم يعني لو باتريمون تاع بلادنا كبير بزاف. أكيد. نقولوا أنه الجزائر تزخر بالعديد من المناظر الخلابة والمناظر الجميلة والراقية جدا. نروحوا إلى اللوحة اللي بما أنك ذكرت تقاليد الجزائر، نروحوا نشوفوا أول لوحة. أول لوحة اللي راهي هنايا باش تحكي أنا نشوفوا مرأة جزائرية في لي زاني 1937 حتى 1939. هنا كيفاه كنا في التقاليد تاعنا، كيفاه كنا نطيبوا، كيفاه كنا سين دو في تراديسيونيل. فوالا اون سين دو في تراديسيونيل. عندنا هذه تمثل توجور اون سين دو في تراديسيونيل. هذه بالك معروفه القربة، معروفه بزاف، من خاطر فيها ديرونا الزبده وديرونا الفرماج، السندو مستعمله في مختلف. صحيح. دونك عندنا بزاف ثاني لي فوتو واحد اخرين اللي نقدروا نخدموهم ونمثلوهم باش الناس سواء تتفكر خاطر يعرفوا فوالا زمان،
les jeunes d'aujourd'hui ou les jeunes filles d'aujourd'hui doivent voir les arrière-grand-mères ou les grands-mères parce que بالك اللي عندها 100 سنة مازالت هنا حية معنا كانت هكذا تخدم الماكلة وكانت هكذا تطيب برا وينيا شويه حجر هنايا والحطب تما والبريباري كوم سا مونجي. صحيح. ومن خلالك فريد عطرون وكذلك من خلال برنامج نسمة الصباح نحيي كل جداتنا وكل ناس زمان نقول لكم تحية صباحية وربي يخليكم إن شاء الله تاج فوق راسنا يا الغاليين. نعود نقول إلى الأحجار، أحجار البحار اللي اختارها كذلك فريد عطرون، أنهم اختارها باش يكونوا لوحات فنية إبداعية، يعني من الحجار من الأحجار أقول عفوا. اخترت لوحة إبداعية، حدثنا على هذه اللوحة من فضلك. الور هذه الصفة هذه تاع الخدمة فوق ان فون بلون تخلينا نديرو سيناريو ونخليو من بعد اللي يجي يشوف اللوحة هو اللي يزيد يعبر عليها. صحيح. هو يعني كل واحد يقدم وش شاف. فوالا. احنا نديروا له هنا كيما هنايا انا درت امتي غارسون حاكم دي بتي بالون ومن بعد اللي يجي اما طفيل صغير تاع 5 سنين اما انسان متوسط ولا كبير هو اللي يعبر على اللوحة. ورسالتك من خلال هذه اللوحة؟ هنا الرسالة دابور كي نديرو فون بلون سي لا بيورتي. لا بيورتي تبع موراها لا سيرينيتي، تبع موراها لا جوا، تبع موراها دونك لا بروبرتي. À travers une image comme ça, on essaie de transmettre beaucoup de choses à la fois pour l'enfant et surtout pour l'enfant pour qu'il puisse يعني يعود يستحفظ بالenvironnement يستحفظ. هي حقيقة c'est une chose simple. mais ولكنه باش كي يشوف هو تقريبا ما كانش واقيلا اكثر من 9 احجار هنايا تم يشوفكم كوا يقدر يدير بهم حويجات اللي تولي رساله اللي تولي تبلغ حاجه يعني. صحيح. راكم تشوفوا انه فن راقي جدا يقدموا السيد فريد عطرون، يعني باشياء بسيطه تقدموا تبرزوا من خلال هذه الامور البسيطه. مثلا هذه الصوره اللي تحمل شخصين كذلك هي صوره اللي قدمها لنا لوحه فنيه قدمها فريد عطرون بالاحجار والعديد من الرسائل الساميه اللي تحملها اللوحه. كما كنا نتحدثوا على اللوحة الأولى هذيك، هنا ثاني نقدر نقولوا en plus de la sérénité c'est l'union parce qu'on voit un couple sur un arbre, sur une balançoire, la joie, la gaieté, l'union. on peut كما قلت انت سيد عطرون انه كل واحد يشوفها بنظريته الخاصة، وانا شفتها بنظرية اخرى. انت بما قلت انه لاجوا الفرحة اللي راهو عايشين هذو الشخصين على الارجوحة ان صح القول، ولكن انا شفتها بشيء مغاير. لماذا يعني درتهم يعني بالظهر ما درتهمش فاس؟ Pourquoi tu as choisi ça? Oui, la question elle est bien placée parce que tout simplement أنا ماذا بيا هنا يشوفوا l'avenir. Donc c'est pour ça qu'on les voit de dos. نظرة مستقبلية. جميل. Voilà. أنا ماذا بيا que les gens regardent de dos parce que قلتها وزيد نعاودها le blanc sur la pureté. Donc c'est le rêve, c'est le voyage, c'est regarder devant soi et essayer d'oublier ce qui disons les trous noirs, le mauvais côté de la chose. Donc l'espoir va nous permettre d'aller loin. C'est pour ça que moi ici j'ai choisi de sorte à ce que le couple regarde vers un avenir.
جميل جدا. النظرة المستقبلية، وهذه النظرة تاع فريد عطرون. ونقولوا كذلك سيد فريد أنه الفنان اللي يقدم مختلف اللوحات أنه ما تقدرش تدير قيمة مالية، يعني احتراما للفنان، احتراما لفنه، احتراما للوحات، لأنه من يفهم هذا الفن الراقي لا يقدر أقول أن يقدر اللوحة بثمن. هل الفنان يعني يقدم لوحات معرضة للبيع؟ السؤال في محله. ما نظنش كاين فنان يعرف يبيع. جميل جدا. وانا هذا هو المقصود وهذا المفترض من السؤال. مي دوك هذا لا بليبار دو طون يعني احنا نبيعو في معرض. في المعرض خاطر يكون عندنا بزاف لواحات. صحيح. وكي نديرو بزاف لواحات نحبسو من بعد. سي بوكو بلوس كوم جي لابيتود دو دير، موالف نقولها ونعاودها تو الطون. جو نفون با جو بارطاج. ما نبيعش بصح نوسع ونزرع مع اللي حاجة عجبته. دونك جاريت دي بري. ما نقولش هذه قعدت معها سمانة وانا نخدم فيها، الاخرى في ساعة كملتها. انا صراحة ما نقدرش عند دخولي، مجرد دخولي للمعرض ما نقدرش نقول شحال درت اللوحة هذه، لأن حاجة لا تقدر بثمن. صحيح. في معرض on arrête des prix pratiquement symboliques qui puissent nous permettre de faire acheter la matière, reconstituer un petit peu les déplacements tawana pour aller faire des photos pour le truc. C'est dans ce sens-là qu'on travaille en tant qu'artiste. Mais le plus beau message, yani, ou plutôt encore mieux que le message, la récompense. C'est qui في معرض مثلا نقولها لك باسكو عشتها، ما عندهاش بزاف، من با شهر اللي درت معرض هنا في ريدي دوش مراد كيما مصطفى كاتب، لا غاليري مصطفى كاتب. ما عنديش 3 ايام اللي بديت المعرض، دخلت ان فيي دام، ما نقول لك 75، ما نقول لك اكثر. دخلت دوكا لا في تو التور دو لا غاليري، تبعت المعرض لوحة من بدايتها حتى نهاية اللوحة. اما اللواحي، اما خاطر نخدم ثاني لي زوبشي واحد اخرين ثاني بالاحجار وكلش ثاني في الدار، حطيت دي زاكسيسوار تاع اللي ماشيين مع الاخر على تو ريغاردي. كي كملت المعرض والله يبارك لها صار كانت كبيره، وصلت الخرجه. انا كنت مع واحد من الزملاء كان يخدم في بورتري لا راديو، في لا راديو. حبست، قبلتني هكذا، قلت لي مسيو، نعم مدام، قالت لي تحط لي دمعه. خزرت فيها، ما نقدر نقول لك اسكو حبست في بلاصه وين شافت التقاليد تاعها كيما كانت، ما نقدر نقول لك بيسكو جو بارل دو باتريمون. اسكو لا ريكوني ان اندروا، اسكو ربما من خلال زيارتها مختلف اللوحات ربما استرجعت ذكريات، استرجعت ايام، لوحه بلوحه. نعود نمروا سيدي الى لوحه اخرى ورساله هذه اللوحه. هذه وكان نشوفوا يعني نقربوا شويه عنها واش نشوفوا. On a envie d'écouter les oiseaux, on a envie de les entendre les oiseaux. حبينا نسمعوهم. Et le chant des oiseaux, c'est zen. Dans la nature, lorsqu'on entend les oiseaux, ça vous rapporte que du bien. Pourquoi j'ai fait cette toile, c'est pas une toile, disons ce tableau, parce que j'ai envie que les enfants écoutent les oiseaux, mais si sur une tablette ou là, un téléviseur. J'ai envie que nos enfants sortent dans la nature. صحيح. ربما هذا هو الشيء اللي راه غايب، ربما بدخول التكنولوجيا مختلف الامور العصرنه
اللي خلات انه غياب الاطفال وغياب اطفالنا الاعزاء باش يعيشوا هذه اللحظات اللي عشتوها انتم من زمانكم من جيل الذهبي؟ انا هذا هو يعني ماذا بيا كي درت بعض من اللوحات كيما هكايا سي بور كو لي زونفون بارتيكوليرمون j'insiste sur ce point. Nos enfants, on les a un petit peu poussés trop vers la technologie. Je voudrais demander aux parents, je voudrais vraiment demander aux parents de les faire déconnecter un petit peu من la technologie ويخليهم connectés مع la nature. Parce que مع la nature, كاع لي سونس اللي ربي سبحانه عطاهم لنا ينطقوا مع la nature. يعني جو ميكسبليك، العين تشبع النظرية، الأذن تسمع لي زوازو لي زارب لو فون، النيف عندها ما تشم لي زودور، يا ميم لو غو باسكو طون زون طون كي نشوفو هكذايا اون اساي دو فوار ان بتي بو بور غوتي واش هو le toucher. Donc voyez-vous, lorsqu'on est en contact avec la nature, c'est tous les sens qui se mettent en place. Jamais. C'est كلش ينطق معنا. Même le sixième sens, même les autres sens que on nous a pas appris à l'école, الحساسية تخرج. Jamais. Tout ça va sortir en même temps. Donc j'ai bien envie de dire encore une fois de plus qui من على ايامات رانا الربيع خليهم يمشيوا يروحوا يشوفوا لي فلور، يشوفوا لي بابيون. سقسي بعض من الناس ما لي زونفون ما شافوا جامي شافوا ان بابيون ديفون تو، جامي شافوا ان بابيون ديفون تو. خاصة إذا ما زلنا مع موضوع الطفولة، والطفولة هي البراءة وعالم الأحاسيس والعالم الأبيض، هو العالم اللي ما يعرفش يكذب، العالم اللي نقولوا كتلة من الأحاسيس. روحوا اللوحة، ربما أنا شفت في هذه اللوحة سيدي فريد عطرون أنه لوحة اللي فيها أقول نظرية فلسفية. لو تحدثنا على هذه الصورة لرانا نشوف كذلك فتاة حاملة كذلك بالونات وراهي تمشي، يعني كل واحد وش يشوفها وين راهي تمشي، يعني أقول خلفية ربما فلسفية. وليد أنا ماذا بيا نقول لك، هذه اللوحة اللي اخترتها هنا تعبر على effectivement c'est très profond et c'est même effectivement c'est très profond parce que encore une fois de plus c'est toujours le blanc, la pureté et l'enfance. L'enfance, c'est encore une fois de plus l'avenir, c'est demain. Tarbiya, Qraya. Donc encore une fois de plus, si nous arrivons à éduquer, si nous arrivons à transmettre, si nous arrivons à donner les bonnes choses, les bonnes manières à nos enfants, nous ne pouvons que récolter des choses de demain importantes pour la gouvernance, pour les hôpitaux, pour tous les endroits. Et ce tableau-là, justement, il représente une petite fille qui est bien dans sa peau, avec ses ballons de toutes les couleurs, la propreté autour d'elle, l'ignorance, pratiquement la beauté, la gaieté. Jamais. Tout ça à la fois. Et si nous arrivons justement à transmettre ce genre de message, nous ne pouvons que récolter. صحيح. حاجة يعني الغدوة نقدروا نحصدوا غير حاجة مليحة. نقدروا نحصدوا غير حاجة مليحة parce que l'enfant رانا في ربيع j'insiste. خليوا ولادكم يروحوا لي جاردان، خليوهم يروحوا وين كاين حيوان، وين كاين on vient de vivre une journée mémorable. دينا ولادنا باش غرسوا الشجر. On doit répéter ça
ريغوليرمون باسكو وذوك لازم نسقيوهم، لازم نقول لهم كيفاه يشوفها تطلع معها احتكاك بالواقع. ربما هذو هما الطفولة، وخاصة أنه جمال اللوحة سيدي فريد عطرون كان ببساطتها كما راكم تشوفوا مشاهدينا. هذا هو الفنان تاعنا اللي راهو حاضر معنا من خلال هذه الصبيحة في ضيف الصباح اللي خيرناه لكم، ونقولوا في مجال الأحجار، ونقولوا أنه بشيء بسيط تقدر تقدم فن راقي اللي يشاهدوا مختلف العائلات. نعود نقولوا إلى المعارض، هل كاين إقبال من خلال العائلات، من خلال خاصة ربما سؤال وجيه، هل كاين إقبال من طرف الشباب؟ يعني الخطرة هذه ما نكذبش عليك، جيتي تري زيتوني، يعني فريمون بقيت ما كنتش نستنى اوتون دو بيرسون دو تو لي زاج دايور، يعني اللي جاو في المعرض، وخاصة جوستومون لي جون، خاصة لي جون. يعني كاين شباب مهتمين، كاين شباب مهتمين، ولكنه في disons la variété dans les jeunes, j'ai trouvé des futurs médecins, des futurs architectes, des futurs géologues, des beaux-artistes. جميل. Mais qui شفت يعني c'est-à-dire cette très belle mosaïque de jeunes qui sont venus. حاجة اللي خلتني ثاني معهم كاع لمتنا حجرة. Et il y avait tous une relation avec, parce que l'autre c'est un architecte qui travaille avec une pierre, l'autre c'est un géologue donc يحوسها على حجرة, l'autre c'est un beaux-artiste, il a vu qu'on peut faire des œuvres, l'autre c'est un médecin, il a vu le côté psychologique, le côté يعني حبيت نقول كل واحد لقى راحته ثم, كل واحد لقى le galet, la pierre, الحجرة لمتنا كاع. جميل. لمتنا كاع كيما رانا, y compris نقول لك la bonne vieille dame de tout à l'heure qui avait voyagé avec moi à travers les tableaux. Les tableaux. Très bien. سيد فريد عطرون, رحلة هذا الفضاء الواسع من مختلف اللوحات كانت 17 سنة, يعني 17 سنة من العطاء, 17 سنة من الإبداع مع الفنان نقول عصامي اللي اختار هذه المهنة واختار هذه الحرفة إن صح القول من إخراج لوحات فنية إبداعية. نروحوا إلى الشاطئ, وخاصة أنه رانا مقبلين إلى قولوا عالم البحار, وخيرنا كذلك لوحات فنية اللي راهي متواجدة عندك هنا. هذه اللوحة هذه c'est une vraie photo de بني حوا. هنا رانا في بني حوا, نقدر نقول مام اللي قالي يعني اللي حطيتهم فوق اللوحة بالضبط, موش بعاد على صحيح على الشط تاع هذا بالضبط. هل الصورة كانت مأخوذة أم أنت اللي قمت بالتصوير نتاعها؟ لا, هذه صورة عندي en même temps un cousin et un bon photographe qui me les a envoyés, هذه وهذه. وكاين بعض من بني حوا ثاني هو اللي يحب بزاف والبلاصه هذيك ويعرف مليح البلاصه هذيك, هو اللي صورهم, هو اللي يعرف مليح البلاصه هذيك. انا كنت نعرف لو كوتي تاع البحر والحجر, وهو يعرف البلايص تري انتريسون. شوفوا اللوحه الثانيه. اللوحه الثانيه راكم تشوفوا مشاهدينا مختلف اللوحات اللي قدمهم فريد عطرون فنان لنهار اليوم. هنا ثاني رانا توجور في دمية, فوالا. راكم تشوفوا يعني سادير كاسكو حبيت نقول l'environnement تاعنا on doit le préserver parce qu'on a des très beaux endroits. عندنا بلايص اما في القلعه, اما في بجايه, اما في جيجل, اما في الجزائر العاصمه, اما في وهران, اما في كلش, من في الجبل تاعنا عندك واحد النظريه, واحد ليزوندروا فورميدال. دونك جي انفي دير لا ما نعرفوش نبنيو,
ما نكسروش. صحيح. لما نعرفوش لازم نستحفظوا، لازم نستحفظوا. انا ماذا بيا جوستومون هذا اليوم اللي راني معكم هنايا، ماذا بيا غدوه من غدوه والصيف على باب تاع نروحوا له، ماذا بيا كي الناس تروح للبحر مع توصل الشط تاع البحر مع يحطوا كرعيهم فوق حجره ولا فوق الاخر، تمثل يقولوا تيا هذا الحجره والله غير نقدر ندير بها حاجه. كي يشوف الحطب هكذايا يرفدوا ويقول هذا والله غير نقدر ندير حاجه بها. هذا هو المفيد الكبيره كي طفل ولا طفله ولا انسان مام كبير. خاطرنا في المعرض قالوها لي شحال من واحد اللي قال لي كوم كوا اون راماسي دي غالي، راماسينا دي غالي، راماسينا جبنا دي غالي للدار وما عرفناش واش نديروا بهم. وكاين بعض من الناس اللي كتبوا لي فوق الليفر دور قالوا لي درك كان عرفنا واش نقدر نديروا بالاحجار هذوما اللي لميناهم. كاين اللي قالوا لي لميناهم تقريبا 10 سنين هو يلم فيهم. وين شاك فوا وين يروح في بلاصه البجايه، الاخر يقول لك انا لميتها في مستغانم، الاخر يقول لك انا رحت من جهه وهران، الاخر كذا يلموا في الاحجار بصح ما كانش على بالوش واش حيدير بها. لمها باسكو عجباتو الحجره. مي دروك كي جاوني المعرض والاكسبوزيسيون اللي درتها بزاف الناس اللي سقساوني اللي قالوا لي اسكو بو ريستي اون كونتاكت بور فوار يعني اسكو بو ابروند دي شوز، اسكو بو ايشانجي دي شوز. انا جو ريبون لا بليبار دو طون بارتيكوليرمون الصغار لي جون. وقصرت مع الولايات العاصمه ان شاء الله راح نديروا un atelier dans lequel on va faire des échanges, un atelier dans lequel on va apprendre, particulièrement aux jeunes. Les grands, ce sera dans l'atelier sur lequel je travaille, une journée ou deux, ça suffira. Mais pour les petits, le mardi مثلا كيما يقراو شولا بدا بيان نديروا un programme de travail qui va nous permettre جولات سياحيه voilà يجيو يشوفوا باسكو les galets c'est un pulse, un grand pulse. Donc vous voyez qui نلموهم نحطوهم là où il faut, on les pose là où il faut, ça donne quelque chose. Donc yani la matière est là, les enfants sont là, il faudra leur donner la possibilité de créer. Et la patience aussi. C'est à partir de là. Parce que l'intelligence, c'est quoi? Soit l'id, تبدا تخدم والراس يبدا يقول ماشي هكذاك، soit c'est l'inverse. soit الراس تكون عندها une idée bien fixe واليد تبدا تعمل. Donc الصبر كذلك في العمل. Les petits ils sont là, il suffit de leur donner cette passion-là. Dans في المعرض انا كي ان بيتي غارسون 5 سنين فيه كي شاف هكا الحجر فيه كذا قال باباه قال له هذوما حجر تاع بحر هذوما كذا. وقفت عنده قلت له واش تشوف في هذا الحجر؟ قال لي حجر عمو. قلت له لا زيد شوف مليح. قال لي حجر تاع بحر. قلت له لا وليدي هاو كاين بابور. قال لي ماشي نشوف بابور. رحت تم رفدت هكذايا حجره راني معوجه هكذا حطيتها تم درت له هكذا الاخر خرج بابور. قال لي صح بابور. نحيته اكسبيري نحيته درته هكذايا تم يسميها كاتبات قاعد يحوس عليه وعاود خدمه. Vous savez, ça veut dire tout simplement il a touché la matière, il a touché le galet. Et lorsqu'on touche la matière, l'enfant se met au contact de la matière, ce que je disais tout à l'heure, la nature, les sens se développent. Et tout de suite il se développe parce que derrière lui البحر موجات رايحه جايه يسمع لي غالي كيبداو يتخلطوا يسمع لو فون يسمع يشم اليود et ça va lui donner des sens, ça va vraiment lui donner à travailler, à imaginer.
جميل جدا. العديد من النقاط اللي طرحناها اليوم من خلال ضيف الصباح مشاهدينا في كل مكان، وخاصة نقطة الصبر، ونشكركم أنتم على صبركم معنا من خلال مختلف فقراتنا من خلال برنامجنا الصباحي نسمة صباح. سعيد جدا بتواجد فريد عطرون، وربما كلمة ختامية في ختام أقول الفقرة، فقرة ضيف الصباح. دابا نشكر بزاف انتم اللي عرضتونا لهذا الحصة، وماذا بيا اونكور اون فوا بليس رانا في ابواب تاع الصيف، وكي يقول الصيف دونك نروحوا للبحر. ماذا بيا نزيد نقول كاع المشاهدين عندنا دو تري بو زوندروا، عندنا بعض البلايص راهم شابين بزاف، كي تروحوا استحفظوا بهم، كي تديو الماكله تاعكم، كي تديو الاخر ما توسخوش، عاودوا ردوهم داخل الشكاير، عاودوا جابوهم معكم، وخليوا البلاصه نقيه كيما لقيتوها. مليحه ليكم خاطر رايحين توليو، مليحه للناس اخرين اللي راهم جايين، وتفكروكم كحجره ولا حطبه تقدروا ديروا بها لوحه جميله. جميل جدا، نقطة مهمة اللي طرحها في ختام هذه الفقرة. ونقول لكم يا الغاليين، أقول أتنا بدر من البدور، أتنا عطر بباقة من الزهور، فرحت أعانق نفسي وأدور، وراح قلبي يطير من السرور، فلو كنت أنا بائع الزهور لكان نصيبكم معي أحلى وأحلى. مشاهدينا في كل مكان، أما أنتم ما زلنا متواصلين معكم من خلال برنامجنا الصباحي نسمة صباح، مختلف فقراتنا متواصلة معكم بعد الفاصل، ابقوا معنا.